هلا هيك انا وصلت للطول المناسب لصدر الفستان. عندي طول صدر الفستان المفروض يكون 23 سنتي. تمام، فانا هلا هيك وصلت للطول المناسب للفستان. عفوا لصدر الفستان صار 23 سنتي تقريبا. انتي بتاخدي المقاس اللي بدك اياه انتي على هوا المقاس تبعك انتي بقى بتكملي الشغل. تمام، هلا بقى بدنا نشوف كيف رح نبلش بالتنورة. رح نبدأ هلأ بالتنورة. طبعا هلأ بدنا نزود لأنه التنورة مو معقول تضل هيك نفس هالعرض هاد. طبعا رح نزود هلأ أنا برتفع ب3 سنسلة، وبعدين بنفس المكان بعمل عمود تاني، بعدين سنسلة، بعدين بنفس المكان بعمل عمودين. تمام، يعني أنا هلأ عملت صدفة اللي هي عبارة عن 2 عمود سنسلة 2 عمود. تمام، بعدين بعمل بعد العمود اللي مباشرة بعد منها، أنا ما بترك شي، أنا بدي أزود. تمام، بعمل عمود اللي بعده عمود اللي بعده عمود، بعمل لي 4 عواميد ورا بعض، كل عمود فوق عمود، 1 2 3 وهذا الرابع. تمام، هدول كل عمود فوق عمود، لا بزود ولا بنقص. بيجي بعد منها بعد هال4 عواميد بيجي بالعمود الخامس بعمل صدفة اللي هي عبارة عن شو؟ عن عمودين سنسلة عمودين. تمام، لا هي شوفوا ما كتير عم توضح لأنه ما عنا تاركين مسافة. برجع بعمل 4 عواميد، 1 2 3 وهي 4. تمام، هلا بالخامس بعمل صدفة اللي هي عبارة عن شو؟ صدفة ثنائية. هاي 2 سنسلة 2. تمام، برجع بعمل 4 عواميد، وهكذا لنهاية هذا الدرب. راح كمله وارجع لكم. تمام، شايفين كيف اشتغلنا؟ بلشت تعطي عروجة، شايفين كيف بلشت تعطي عروجة؟ هلا راح كمل هذا الدرب وارجع لكم لنشوف شو راح نعمل بالدرب اللي بعده. هلا خلصت هذا الدرب الاولاني من التنورة، وخدمت بمنزلقة ب3 سناسل اللي طلعتهم هن بداية الصدفة. شايفين ختمت بمنزلقة. فهلا انا بنتقل للعمود الثاني من عواميد الصدفة، وباخد منزلقة. برجع بدخل بجوات الصدفة وباخد منزلقة. انا وصلت هلا لنص الصدفة. تمام، هاي الصدفة انا وصلت لنصها. برتفع 3 سنسلة وبدخل بقلبها وبعمل صدفة، هي عبارة عن عمودين، لكن انا هلا رح اضيف سنسلة. تمام، عشان تعطيني تضليعة او زوايا عفوا للتنورة. تمام، هلا انا فوق هالصدفة عملت صدفة وحطيت اللي هي عبارة عن عمودين سلسلتين عمودين. تمام، اما انا ما زودت. هلا بترك العمودين تبعات الصدفة وبنتقل للي بعدهم وبعمل عمود. برد فوق ال4 عواميد بعمل 4 عواميد، انا ما زودت هذا الدرب. تمام، فوق ال4 عواميد بعمل 4 عواميد، بترك التنتين تبعات الصدفة وبنتقل لقلب الصدفة وبعمل 1 2 و2 سنسلة و2 عمود. تمام، شايفين؟ هلا هيك بعد ما خلصت الدرب الثاني من دروب التنورة وما زودت فيه انا هذا الدرب، عملت فوق الصدفة اللي تحت عملت فوق صدفة، وفوق ال4 عواميد عملت 4 عواميد، ابدا ما زودت. وختمت بمنزلقة ب3 سناسل الفوقانيات بأول سنسلة من ال3 سناسل اللي بدأت فيهم. بعدين بنتقل للعمود اللي بعدهم وبعمل منزلقة
وبنتقل للفراغ وبعمل منزلقة. لأصل أنا لهذا الفراغ يلي هو بقلب الصدفة مشان أطلع فيها بصدفة، بعمل 3 سنسلة، برد بدخل وبعمل عمود، بعدين سنسلتين، بعدين عمودين. تمام، هيك شو صار عندي؟ هاي الصدفة عبارة عن عمودين، سنسلتين، عمودين. هلا بترك العمودين تبعات الصدفة التحتانية وبنتقل للأربع عواميد يلي أنا اشتغلتهم الدرب اللي تحت. هلا أنا بهذا الدرب بدي زود، يعني شو رح نعمل نحنا؟ هلا أول عمود عملت عمود، تاني عمود عملت عمود، تالت عمود عملت عمود، وبيجي بالرابع عمود بحط عمودين، يعني الأربع عواميد صاروا عندي 5 عواميد. تمام، الأربع عواميد صاروا عندي 5 عواميد. بترك التنتين العمودين تبعات الصدفة التحتانية وبنتقل لقلب الصدفة وبعمل صدفة تانية اللي هي عبارة عن عمودين، سنسلتين، عمودين. تمام، بترك العمودين تبعات السنسلة وبنتقل للأربعة، بعمل أول واحد ما بزود فيه، تاني ما بزود فيه، تالت ما بزود فيه، والرابع بحط فيه عمودين مشان يصيروا الأربع أعمدة 5 أعمدة. تمام، بنتقل على اللي بعدها وبعمل صدفة وهيك لنهاية الدرب. طبعا رح خلص هذا الدرب وارجع لكم، رح كمله وارجيكم اياه بالشكل النهائي. وهلأ هيك بعد ما خلصت هذا الدرب الثالث من دروب التنورة، شايفين 1 2 3 عملت وبعمل بسكره بمنزلقة. شايفين هون انا عملت التزويدة الاخيرة، صاروا 5 عواميد. هلأ بنتقل بمنزلقة كمان لأصل لفراغ الصدفة وبرتفع ب3 سنسلة وبعمل الصدفة. طب هلأ انا شو بدي اعمل بهذا الدرب؟ كمان رح زود؟ لا، بهذا الدرب انا ما رح زود، رح يكون درب تزويد ودرب لا، درب تزويد ودرب لا. فهذا الدرب انا زودت باللي قبله، فهذا الدرب انا ما رح زود. يعني فوق الصدفة رح اعمل صدفة، وفوق ال5 عواميد انا رح اعمل 5 عواميد. هاي 1، هاي 2، 3، 4، وهاي 5. تمام، هاي 5 عواميد فوق ال5 عواميد. بنتقل للصدفة، بعمل بقلبها صدفة اللي هي عبارة عن عمودين، سنسلتين، عمودين، هيك لنهاية الدرب. فوق الصدفة بعمل صدفة، وفوق العواميد بعمل عواميد، فوق ال5 عواميد بعمل 5 عواميد من دون لا زيادة ولا نقصة. رح خلص هذا الدرب وارجع لكم لنشوف شو بدنا نعمل بالدرب اللي بعده، كيف رح نزود. تمام، هاي 5 عواميد. هلا بنساوي الصدفة، رح كمل هذا الدرب وارجع لكم نشوف شو رح نعمل. بعد ما خلصت الدرب الرابع طلعت ختمته بمنزلقة ومشيت هيك منزلقة للفراغ وعملت الصدفة. هلا الصدفات يعني اللي بهي الرسمة ثابتين. تمام، التغيير عم يصير والزيادة عم تصير بالعواميد يلي بين الصدفة والصدفة. ماشي، فهلا انا ونحن شو عملنا بالدرب الاول؟ عملنا 4 عواميد صدفة، الدرب اللي بعده 4 عواميد صدفة ما زودنا. تمام، الدرب اللي بعده 4 عواميد صدفة ما زودنا. شايفين هذا اول درب 4 عواميد وصدفة، اللي بعده 4 عواميد وصدفة كمان ما زودنا، اللي بعده زودنا وعملناهم 5 عواميد، 5 عواميد وصدفة، يلي بعده ما زودنا 5 عواميد وصدفة. هلأ صار وقت التزويد، يعني درب منزود درب لا، درب منزود درب لا. تمام، هلأ انا عندي هدول ال5 عواميد، بعمل اول عمود ما بحط فيه ما بزود، فوق عمود الاول عمود، فوق العمود الثاني عمود، فوق العمود الثالث عمود، فوق العمود الرابع عمود. وهلأ فوق العمود الخامس انا رح زود وحط عمودين، بالعمود الخامس انا رح احط عمودين وصاروا عندي 6 عواميد. تمام،
يلي بعدها بحط صدفة اللي هي عبارة عن عمودين سلسلتين عمودين. تمام. برد بنتقل للخمس عواميد. اول عمود ما بحط فيه شي عفوا بحط فيه عمود واحد، اللي بعده بحط فيه عمود واحد، والعمود الثالث بحط فيه عمود واحد، والعمود الرابع بحط فيه عمود واحد. بيجي على العمود الخامس وبحط فيه عمودين لحتى يصيروا عنا 6 عواميد. تمام. هيك. هلا اللي بعده بشتغل صدفة و6 عواميد ما بزود. اللي بعده بشتغل صدفة و7 عواميد يعني بزود. اللي بعده يعني درب درب لا بزود لهالعواميد عمود. تمام. هيك لأصل لأيمتى؟ لأصل للطول المناسب للفستان. لخلص الطول المناسب بترك سنتي لحتى اعمل الفستة تبع الفستان. تمام. فانا رح كمل شغل بالتنورة لحتى اصل للطول المناسب، وبرجع لكم مشان نشتغل الفستة سوا. وهيك بعد ما وصلت للطول المناسب للفستان تبعي، شايفين التنورة شايفين التزايد كيف صاير؟ يعني هلا انا بلشنا بأربع عواميد بين الصدفتين. شايفين بلشنا 4 عواميد بين الصدفتين. تمام. اللي بعده ما تزايدنا، هاد ما تزايدنا. اللي بعده تزايدنا عمود. اللي بعده لا، يعني زيادة بسطر سطر لا، سطر سطر لا. هيك لو وصلت لانه يكون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 عمود بين الصدفتين. ضليتني اتزايد درب درب لا لحتى وصلت ل 13 عمود بين الصدفتين. شايفين شكله شو حلو؟ المهم هلا وصلت انا للداير، وهلا بدي ادخل اللون الرمادي. وطبعا انا بلشت فيه مشان سهولة الوقت، لانه الدرب كتير طويل مشان التصوير ما يطول عليكم الفيديو. طبعا انا حطيت دخلت اللون الرمادي، وحطيت بكل عمود غرزة حشو، فوق كل عمود غرزة حشو. لما وصلت للصدفة حطيت كل عمود من عواميد الصدفة حطيت غرزة حشو، وعلى السلسلتين يلي بالنص كمان حطيت غرزتين حشو. يعني على الصدفة حطيت بكل عمود حشو، ولما وصلت عند السلسلتين حطيت عمودين على السلسلتين عفوا مو عمودين، غرزتين حشو. ورد على العمودين تبعات الصدفة كل واحد غرزتين حشو، وكملت بنفس المبدأ على كل عمود غرزة حشو. تمام. هيك لو وصلت لنهاية الدرب. هلا بدي اختمه معكم. هيك لو وصلت لنهايته. شايفين؟ وهلا اخر عمود او اخر غرزة حشو بدي احطها، وبعدين بشكل بمنزلقة. تمام. شايفين؟ هلا بقى شو بدي اعمل؟ انا طبعا على داير الكم، اذا شايفين داير الكم عملته نفس المبدأ. بدأت اول درب حشو، والدرب الثاني غرزات بيكو. طبعا انا رح اعمل نفس الشي لانه ملاقية انه الداير تبعه مو عواميد سادة وهيك، فمالي حابة، والخيط عندي سميك، فمالي حابة انا اعمل داير يعمل يعني هيك زيادة كولشة او زيادة يعني بتخليه بسيط للفستان. تمام. فحابة يعني اترك الفستان بسيط. طبعا هذا الشي بيرجع لكم، يعني اذا حابين انتو لا تعملوا له فيستو اكتر على راحتكم. فانا رح اطلع ب3 سلسلة. تمام. وبرجع لمحل ما طلعت بسحب منزلقة، وبسحبها من الخيط اللي على السنارة، بنتقل لغرزة الحشو اللي بعدها وبعمل غرزة حشو عادي، بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة حشو عادي، بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة حشو. تمام. هاي الغرزة حشو كمان رح اعمل براسها بيكو.
بعمل 3 سنسلة. تمام. وبرجع لمحل انا ما عملت غرزة الحشو، برجع بدخل بقلب غرزة الحشو وبسحب بمنزلقة. تمام. بنتقل لغرزة الحشو اللي بعدها، بعمل غرزة حشو عادي، بنتقل للي بعدها بعمل غرزة حشو ثانية عادي، واللي بعدها بعمل غرزة حشو يلي بدي احط براسها غرزة بيكو. شايفين شكلها؟ بعمل 3 سنسلة، 1 2 3، برجع لغرزة الحشو اللي انا عملتها يلي حطيت براسها 3 سنسلة، بدخل بقلبها، بسحب الخيط بمنزلقة وبسحبه من على الخيط اللي على السنارة. تمام. بنتقل للي بعدها وبعمل غرزة حشو عادي، واللي بعدها غرزة حشو عادي، واللي بعدها غرزة حشو، وبدي اعمل براسها غرزة الحشو 3 سلاسل، وهكذا هيك لنهاية هذا الدرب. شايفين؟ يعني موديله كتير بسيط، كتير بسيط وسهل، ما في شي وناعم. حبيتي تكتري اكتر من هيك، حبيتي تعملي يعني موديل اكتر، ممكن تعملي صدفات هيك حوالينه، انتي شو بتحبي اعملي. انا لكن عندي الخيط سميك فمالي حابة خليه يكولش اكتر. تمام. لانه كمان الرسمة تبعه بسيطة يعني ما بدها شي. فمكمل هذا الدرب ان شاء الله وبرجع لكم، لكن حاليا رح اتركه هلا شوي ورح ابدا بالكم عشان نرجعهم يعني نمشي هالفقرتين سوا منشان الفيديو ما يطول. طبعا اذا لاحظتوا الكم انا عاملته سادة. شايفين الكم سادة ومبلشته بالعرض تبعه ومنقصة لصلت للطول المناسب وللعرض المناسب للاسوارة. تمام. يعني انا رح ابدأ بالعرض تبع الكتف، شايفين نفسه، ورح بلش نقص. هلا بنشوف كيف رح نقص ولحتى اصل للطول المناسب ولعرض الاسوارة المناسب. تمام. انا هلا عندي انا طول الكم المفروض يكون من تحت الباط قلنا 22 سنتي للمقاس تبعي. طبعا انا شفت الجدول بالبداية، شايفين 22 سنتي. تمام. من تحت الباط بينقاس. طبعا شفتوا الجدول، انتي بتكوني اخدتي المقاسات من الجدول ببداية الفيديو وبتكملي على اساسها. تمام. فانا هلا هيك بلشت بالكم وانتهيت لمقاس الاسوارة اللي هو مقاس الاسوارة. طبعا انتي وذوقك يعني، وانتي واللي حاببتي. انا اكتفيت بانه مقاسها 16 يكون نهاية 16. تمام. رح نبدأ الكم سوا عشان نشوف كيف رح نبلشوا. طبعا شايفين هون الكم هاد نحنا انتهينا فصلنا الكم عن الصدر وهيك البداية. فهلأ رح نرجع لهون، انا رح ارجع من هون من نقطة النص، رح اخد الخيط رح ادخل الخيط هون. طبعا هلأ انا لا بدي زود ولا بدي نقص. تمام. رح ادخل الخيط اول درب لا بزود ولا بنقص، يعني بدخل يعني بكل عمود بعمل فوقه عمود، كل عمود بعمل فوقه عمود. طبعا انا هون في عندي هذا الدرب الاخير يلي فصلنا فيه، في عنا عمود هيك عرضي يعني مو راس عمود. هاد شو رح اعمل فيه؟ اولا رح اطلع انا بسلسلتين. شايفين انا محل ما ربطت الخيط انا رح ادخل واعمل عمود. طبعا هدول السلسلتين انا مالي عادتهم اي شي. تمام. هدول فقط ارتفاع. طيب هذا العمود انا شو رح اعمل فيه؟ هذا العمود العرضي انا رح ركب عليه عمودين، رح ركب عليه عمودين. تمام. هاي 1 وهاي 2.
انتي بس لا تخلصي اول درب تأكدي انه نفس العدد عملتيه بالكم الاولاني مع الكم الثاني، تكوني مزودة قطبة منقصة قطبة تتلخبطي، فتأكدي. تمام. هلا هون انا وصلت عادي كل عمود فوقه عمود، كل عمود فوقه عمود، شايفين؟ كل عمود فوقه عمود هيك لخلص هذا الدرب. طبعا انا هون برجع طبعا لا بزود لا بنقص، شو اتفقنا بهذا الدرب؟ لا بزود ولا بنقص. وبجي لنهاية هذا الدرب في عندي كمان عمود عرضي هون كمان بركب عليه هذا التاني عمودين. تمام. رح كمل وارجع لكم ان شاء الله. هلا ركزوا كتير كتير منيح معي. هلا وصلت انا لنهاية هذا الدرب. هلا بطلع عفوا بطلع بسلسلتين الارتفاع دائما، وبكمل كل عمود بعمل عمود، كل عمود بعمل عمود، هيك لأصل قبل نهاية الدرب. تمام. رح كمل لحتى أصل قبل ما أصل لهون بعمودين، وبنرجع بنشوف شو رح نعمل بهالعمودين آخر الدرب فيهم. تمام. رح كمل وارجع لكم. هلا وصلت انا لنهاية الدرب او قبل نهاية الدرب الثاني من الكم. تمام. هلا شو باقي لي؟ باقي لي كم عمود؟ باقي لي 1 2 3 3 عواميد. طبعا هذا العمود بعمله عادي، بفضل لي عمودين، شايفين هدول العمودين اللي ضالين لي؟ فانا رح اختصرهم، يعني رح اعملهم عمود واحد. بشتغل الاولاني ما بكمله وبرد برجع بشتغل الثاني وما بكمله، بسحبهم مع بعض سحبة واحدة، وهيك بيكونوا صاروا عندي عمود واحد، وعدوا عمود واحد ووشكل بمنزلقة. شايفين؟ هاد الدرب الثاني من الكم. تمام. وكل درب هلا من هلا ورايح لحتى اصل للاسوارة انا بنقص بنفس الطريقة، نقص عمودين بعملهم عمود واحد، يعني تقريبا كل درب رح ينقص معنا عدد الاعمدة عمود. تمام. رح ينقص معنا عدد الأعمدة عمود. تمام. هيك لتصلي للطول المناسب ولعرض الإسوارة المناسب. طبعا إذا أنت حسيتي إنك وصلتي لعرض الإسوارة المناسب، أو أنت مالك حابة تضيقيه أكتر من هيك ولسه ما وصلتي للطول، بتوقفي تشتغلي فوق كل عمود ساعتها عمود، كل عمود عمود، ما بتنقصي أبدا ولا بتزودي. تمام. هاي الشغلة بترجع إلك وبترجع للمقاسات اللي عندك. نرجع بنرتفع سلسلتين، وبنفس المكان انا بعمل عمود، وبكمل فوق كل عمود عمود لحتى اصل لقبل اخر تنتين. شايفين هلا هدول ينعدوا وحدة، هاي وحدة وهي وحدة، فهدول انا بختصرهم بوحدة. تمام. مثل ما عملت هلا انا بشتغل هذا العمود وما بكمله، بشتغل هذا العمود وما بكمله، وبسحبهم مع بعض ليصيروا عندي غرزة واحدة. تمام. بكمل هذا الشي كله لحتى اصل مثل ما قلنا للطول المناسب. شايفين انا بنقصه بكل درب نقصه قطبتين قطبتين لو وصلت للطول المناسب ولو وصلت لعرض الاسوارة المناسب. تمام. اذا انت وصلتي قبل لعرض الاسوار المناسب، وصلتي قبل ما تصلي للطول المناسب، بتوقفي تنقيص وبتكملي عادي فوق كل عمود عمود. تمام. ان شاء الله تكون وضحت الفكرة. انا رح كمل هذا الكم ورح كمل الداير، وبيبقى عنا القبة رح نشتغلها سوا ان شاء الله. برجع لكم لنعمل القبة سوا. وهيك بعد ما خلصت الكمام، شايفين شكلهم شو حلو وكيف التنقيصة ماشية بشكل طبيعي، وعملنا الداير تبع الكم. هيك بكونوا خلصوا الكمام عنا، ما ضل لنا غير القبة. هلا رح نشتغلها سوا، رح نشوف كيف رح نشتغلها سوا. طبعا انا هون انا بدي اعملها مثل مرد، يعني مرد منشان ركب عليها الزرار واعملها عراوي. تمام. واعملها كشكوشة هيك ناعمة داير القبة باللون الرمادي. تمام. بس انا هون
يعني الفتحة ما بدي اعمل بهذا الطرف مرد مثل الجواكيت وبهذا الطرف مرد وردهم على بعض مشان ما يوسع عندي هيك الصدر، لانه بدها تجي هي الاولانية سنتيين وتجي الثانية فوق منها سنتيين، فرح توسع الفتحة. انا لا، ما بدي توسع الفتحة، انا بدي اياها تضل هيك طبيعية. تمام. شو رح اعمل لكن انا رح اجي على الصدر وجيب الخيط. هلا انا هون بدي، شايفين هون انا ما رح ركب الخيط على هاي على الحرف، لا رح فوت قطبة، يعني رح ركب انا على القطبة الثانية من الشغل كل درب. تمام. يعني بدل ما ركبهم على السطر الاول الحرف، لا رح ركبهم على القطبة الثانية من كل درب، رح رمشي بالقطبة الثانية. تمام. هلا رح نشوف كيف رح نعملها. بدخل بالعمود هيك، بسحب الخيط، ربطه. تمام. هلا شو بعمل؟ بدخل بقلب العمود، بسحب الخيط وبعمل سلسلة. هلا انا وين بدي اشتغل؟ على هدول العواميد العمود الثاني. تمام. برد بعمل غرزة حشو داخل العمود. هلا بين العمود والعمود انا بدخل هيك، بسحب، ما بصل للعمود، ما بصل للنهاية، هون بين العمود والعمود، وبعمل غرزة حشو. بنتقل للعمود اللي بعده، بدخل بقلبه وبسحب الخيط. شايفين؟ دخلت بقلبه انا وبعمل حشو. رد بين العمودين، بدخل وبعمل حشو على العمود بين السطرين او الدربين، بعمل غرزة حشو وهكذا. شايفين؟ انا راح اعمل هيك لنهاية هذا الدرب، وراح ارجع بدرب كمان فوق كل غرزة حشو غرزة حشو، مشان اختصارا للفيديو ما يطول عليكم. تمام. راح كمل هيك لنهاية هاي، ورد ارجع ركب غرز حشو فوق كل غرزة حشو طلعت معنا، وبنشوف كيف راح نحفر العراق. وهيك بعد ما خلصت الدرب الروحة ودرب الرجعة، هلا بقى انا حددت بالماركرات وين بدي احفر، وين بدي احط العراوي. تمام. شايفين؟ فانا هلا ارتفعت بسنسلة، وبنفس المكان انا راح اعمل غرزة حشو، وبعد غرزة حشو هلا انا وصلت للماركر. شو راح اعمل؟ راح اعمل سنسلة. تمام. سنسلة، واترك غرزة الحشو يلي بقلب الماركر وانتقل لبعدها واعمل غرزة حشو. تمام. يعني فوق غرزة الحشو يلي فيها الماركر انا ما عملتها، انا عملت سنسلة. كمل هيك للماركر الثاني، كمل هيك للماركر الثاني. هي وصلت انا للماركر الثاني كمان نفس الشي. انتي اذا الزر اللي عندك اكبر من هيك بتعملي سلسلتين سلسلتين، وبتتركي من تحت غرزتين حشو. تمام. لكن انا الزر اللي عندي يعني بتناسبه هي هذا القياس. انتي بتشوفي شو الزر اللي عندك، كبير صغير، بتعملي هيك. تمام. وبعدين انا بحب تكون عروة الصوف ضيقة شوي بداية، لانه على الاستعمال بترخي بتصير يفلت الزر منها. بنكمل غرز حشو هيك لنصل للماركر الثاني كمان نفس الشي. هي وصلت للماركر، بعمل سنسلة، بترك الماركر مع غرزة الحشو تبعه وبعمل غرزة حشو.
تمام، شايفين شكلها. هلا شو راح اعمل؟ هلا راح لف الشغل، اعمل سلسلة بالاول ولف الشغل. هلا شايفين هون انا عندي غرزات حشو قبل الماركر او قبل العروة. بعمل غرزة الحشو يلي قبل العروة. هلا وصلت انا لعند العروة، شايفين هاي السلسلة اللي انا عملتها للعروة. شو راح اعمل انا هلا؟ راح اعمل غرزتين حشو على السلسلة، غرزتين حشو. تمام، هي عملت غرزتين حشو وبكمل عادي هيك لأصل لوين؟ للسلسلة الثانية كمان بحط فيها غرزتين حشو، وبكمل هيك لنهاية الدرب. طبعا هذا اخر درب انا راح اعمله. ليش انا اخر درب راح اعمله؟ لاني انا راح اخد تنتين من هذا الطرف تنتين من هذا الطرف، بيعادل 4 سطور من غرز الحشو. هلا هيك انا وصلت كمان للعروة الثانية، راح احط فيها غرزتين حشو وبكمل فوق الغرزة حشو غرزة حشو من دون لا زيادة ولا نقصان. تمام، راح كملوا هذا الدرب وارجع لكم. يلا هو خلاص، راح احط هون غرزتين. هلا غرزة حشو وهون بالنهاية غرزة حشو ما ننساها، وهيك بنكون خلصنا بقطع الخيط. تمام، شايفين شكله هلا؟ هذا هيك بده يطلع ظاهر. انا بدي اخذ من هون ومن هون هيك، شايفين شكله شلون؟ بركب هون على القطبتين يلي هون انا بدي ركب عراوي زرار عفوا، وبركبهم مع بعض هيك. تمام، مشان يكون هذا الجنب قد هذا الجنب، ما يروح معي بالشغل بصير هيك معوج الطرف اطول من طرف. تمام، راح كمل هلا راح نبدأ وين؟ بالقبة. طبعا انا راح اعمل هيك الخط. هلا انا راح ابدأ بالقبة، الكشكوشة يلي على القبة. تمام، انا راح اشتغل من جوا اول درب، وراح ابدأ منين؟ من هون، يعني من محل انا ما انتهى هاد انا راح ابدأ، يعني من القطبة الثانية مو من القطبة الاولانية. راح ادخل الخيط واربطه واخد الخيطين معي. طبعا هلا انا شو راح اشتغل؟ راح اشتغل عواميد، عواميد فقط يعني. تمام، راح ارتفع ب3 سلسلة، وهنن اعتبرهم العمود الاول، انتقل للي بعدها. ما انسى اني اخد معي الخيطان للتنظيف. طبعا انا هلأ ما راح زود ولا راح نقص، فوق كل عمود راح اعمل عمود، فوق كل عمود راح اعمل عمود. تمام، راح كمل لنهاية هذا الدرب، فوق كل عمود عمود وارجع لكم. تمام، انا هون وصلت لنهاية الدرب، شايفين؟ كملت على القبة كلها لنهاية هيك الدرب، وتركت قطبتين. تمام، تركت غرزتين من شان المرد يجي عليهم من شان تركيب الزرار. تمام، هلا بقى برتفع ب3 سلسلة، 1 2 3، بقلب الشغل نفس المكان اللي انا ارتفعت فيه، بحط بقلبه عمود تاني، سلسلتين، نفس المكان عمودين، يعني انا عملت صدفة ثنائية. تمام،
هالثلاث سلاسل اللي ارتفعتهم عبارة عن عمود، حطيت عمود تاني، سلسلتين، عمودين. هلأ بعمل 1 2 3 3 سلسلة، وبعد 1 2 3 الثالثة بحط بثبتها، بثبت 3 سلسلة بغرزة حشو، برد برتفع 1 2 3 سلسلة، وبعد 1 2 الثالثة بعمل غرزة الصدفة، 1 2 هاي اللي هي عبارة عن عمودين، سلسلتين، وهاي عمودين. تمام. برد برجع بعمل 3 سلسلة، 1 2 3، وبعد تحت 1 2 3 بالثالثة. هلا هيك بعد ما خلصت هذا الدرب، هلا بدي اعمل الدرب اللي بعده والدرب الاخير لهي الكشكوشة. رح ارتفع ب3 سلسلة، 1 2 3، واقلب الشغل. وهلا بقلب الصدفة انا رح اعمل صدفة اللي هي عبارة عن 2 عمود، لكن بقلب الصدفة انا رح اعمل غرزة بيكو، يعني رح اعمل 1 2 3 3 سلسلة، وارجع للسلسلة الاولانية وادخل بقلبها واعمل منزلقة، وبكون عملت غرزة بيكو. شو بعمل؟ بكمل الصدفة، يعني بدال السلسلتين يلي بينات الصدفة رح اعمل غرزة بيكو. تمام. بعدين بعمل 3 سلسلة وبشكلهم وين؟ على 3 سلسلة هدول، برد برتفع ب3 سلسلة وبشكلهم هون على 3 سلسلة التانيات. بعدين برتفع 1 2 3 سلسلة، وبنتقل للصدفة التانية، بعمل صدفة عبارة عن عمودين، وبعمل بقلبها بدال السلسلتين 3 سلسلة اللي هن غرزة بيكو، عمودين. تمام. برد برجع بعمل 3 سلسلة، 1 2 3، على 3 سلسلة اللي عملتهم تحت انا بشكلها غرزة حشو. بعدين برتفع 3 سلسلة بشكلها على بعمل قوس على 3 سلسلة التانيات، وبرتفع ب3 سلسلة وبنتقل لغرزة الصدفة التانية، وهكذا لنهاية هذا الدرب. رح كمله وارجع لكم لنشوف شكله النهائي، ورح ركب الزرار ونظف وارجيكم اياه الفستان بالشكل النهائي لإله. وهيك بيكون خلص معنا الفستان. هيقبته بعد ما انتهت نظفتها، شايفين شكله شو حلو، ركبت له الزرار. شايفين شكل الصدر انه هو متوازي، يعني عرضه من هون نفس عرضه من هون، شايفين كيف. هاي الكم طبعا انا عملت له قلشين صغير لعمر 3 سنين، بس للأسف ما حسن اتصوره بسبب ضيق الوقت. شايفين شكله شو حلو. اذا حابين بنصور قلشين مع بعض بشي موديل من الموديلات المعينة، يعني اذا حابين بنصورهم مع بعض، بنشوف الطريقة وطريقة السفلة كيف لأي عمر بدكن اياه. تمام. شايفين شكله شو حلو الفستان. هيك بيكون انتهينا من الفستان، من هاي القطعة. بتمنى يكون الفيديو عجبكم وكان مفيد بالنسبة لكم. اذا اول مرة بتشوفوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. ودمتم على خير، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.